عليكم اخواتي. شباسونا حاليا كنتواجدوا في جامع مزواق. جامع مزواق الاخوان ديالي خصكم تفرحوا بزاف. علاش خصكم تفرحوا بزاف؟ اللي فتحت عندكم واحد الكافي، يا سلام، pâtisserie، يا سلام، الخبز، يا سلام، يا سلام. سالي اسمعوا، الحاجة qualité ماشي quantité. كيف ما كنقول لكم دائما، هذه ما كانتش الحاجة مزيانه ما كنبارطاجيها مع حتى شي واحد. انا كيعجبني الحاجة مزيانه وماشي عيانه. ها هي فين هي، وكاين حتى القصر ديال العراسات اذا بغيتو تعدل العراسات. وهذا القصر هذا كان معروف بقصر السكيري، الحق ما بقاش القصر السكيري، دابا تاع وان فيستا. والدراري ديالنا اللي خدامين هنا خير سيدنا خير. عندنا تحت وعندنا الفوق، وفين جيتو كنرحبوا. مرحبا بكم اخاي. سواء هنا سواء تحت، شركة واحده، وكنقول لكم مرحبا بكم. ونعم، partager معكم الاخوان pâtisserie والخبز اللي عندهم من الداخل، وبقاو معاه. الله يسهل. كما العادة تهلاو لي فراسكم وتهلاو لي فراسي ملي تجيو لنا هنايا. مرحبا بكم عندنا. أسمع. القاعة، شنو عندنا القاعة تشوفوها عاود، يا سلام. اسمع، ملي تجيو لنا هنا الحاج التطواني. السلام عليكم.